كنت يصور صاحبي، مات صاحبي. جبد حنش. وبالزربه ونقص. بابا خوتي ما عمرو تحل. واش هذا كبر اخوت ولا شنو هو والي؟ فيديو على هادي يا صاحبي. اه محسن اخو، تلاقينا. اه محسن، ها. في غادي باقي عاد فايق. كمي. عاد فايق ولا؟ جوانات. عاد فايق هاد الدرباح. محسن، انا راه غادي اخويا ندير واحد الفيديو تنشوفو انت عاد فايق غادي للقهوه. اه خويا. تنشوفو اخي. والله كنت غنقول لك امين صاحبي. امين صاحبي عنده الدوستر ماشي هذا. والله حتى كنت غنقول لك ها هو امين وفوتوكوبي اخاي. المهم سنة جديده، دوز قضي لي الغرض ملي تكون هابط خذ. الامانة ودوز. دوز عندي اخاي. صافي اخي الضابط سعيد. شي القناة اللي شنو غنسميها؟ شنو تسمى هاي محسن القناة محسن؟ القناة ديالي ان شاء الله الجديده، اطلس للطبخ والرحلات. هي الاطلس للطبخ والرحلات. تلاقينا محسن السلطان. خوت، حنا دابا في الدرب وحنا غاديين لديك البلاصة اللي قلت لكم غنمشي نصور لكم فيها. خليكم مع الفيديو تنصوروا لكم. Adiós. كما كتشوفوا اخوتي، حنا في الدرب نيت، البلاصة من غنهبطوا نصوروا لكم هاد الفليك هذا ديال هاد الغابة اللي عندنا في الحومه. جينا هاد البليصه نصور لكم واحد ال plan جميل. هذه الحومه الخوت كيف كتشوفوا، حومه عندنا جميلة جدا. هذا الملعب القرب ديال الدراري تيلعبوا فيه ولاد الحومه، نادي. او ادم اخوتي. Bonjour, buongiorno. غنمشي نهبط اخي ادم، عرفتي مين غنهبط؟ من الغابة من لهيه ونخرج في علامه. من البلاصة ديالها خارجه في الطيب. والله حتى غنخرج في علامة. واحد الدبابة تبارك الله. بان لكم ناخذوا شي وحيده الخوت، نبيعوا الموتور وناخذوا وحيده نديروا بها ال off-road. نديروا بها ال off-road اخوت. ها خوتي، ما عرفتوش انا واش اوتيل ولا مول. راه كيتبنى، راه قرب يسالي، راه داك الشيء غادي تبارك الله. المسرح، واحد الضفة بانت لي زوينة داروها الناس فين. انا غنصور لكم، انا ما نبقاش نهضر بزاف. الضفة اللي قلت لكم اخوتي تمشيو ليها، قريبين يطلقوا هادشي، راه باقيين سادينه. فين جلسوا الناس، فين يتصوروا، واحد جوج شي كي تيلعبوا تما. يا سلام. وخوت، قلت لكم دابا نضربوا شي طليله في الحومه عندي. وهاد البلاصة الخوت اللي غنديكم ليها معروفة عندنا حنا في البطانة في الحومه، تنقول لها راس الماء. كاين واحد السريج ديال الماء، احنا نهبطكم ليه ونوريه لكم. هاد السريج ديال الماء تيقولوا جاي من الفوارات، ماشي هو ديال السد اللي عندنا هنا. المهم اخوتي، انا نضرب لكم شي cinématique. قلت لكم الخوت شفنا داك البليصه، دابا غنهبطوا لبلاصه اخرى. خليكم معايا، انا نصور لكم. والله الا مكان جميل جدا. غنمشيو نلقاو شي حنشه الخوت البلاصة هادي. الا كنسمع التخرخيش لقاو شي حنشه الخوت نقلبو. ودي نلقاو الحنوشه ما نلقاوش غير بنادم، شي واحد اللي نوليو معاه شد لي نقطع لك. المهم اخوتي هاد البلاصة كما قلت لكم ها نتوما، انا نصور لكم الطبيعة الجميلة عندنا، هي الطليعة ديالها. وانتم اخوتي الطريق هذه ديال ال off-road. اصحاب ال off-road فينكم؟ دبدبوا. كما قلنا لكم الاخوان هبطنا لهذا المكان عاوتاني حتى هو فينا ما نزيدو نكتشفو. هادشي جميل والله العظيم. السكالور نزيدو نهبطو، اش بان لكم؟ نزيدو نهبطو خوتي، ديرو شي ترديبه، ما نخرجو في شي حانت، في شي الفا، شي مصيبة. ها نتوما هي راه مازال هبطه الخوت وما عرفناش فين تخرجنا. ال off-road، وصحاب ال off-road، ها هو ال train، ها هو ال train دايزو. ها نتوما خوتي مازال الهبطه من هنا، مازال الهبطه، بغيناش نكرفصلو حالتنا، شلا هباطي من هنا ومن هنا. الا مشيت من هنا غنخرج في جهة اخرى. خوتي شنو نقول لكم، ما بغيناش نتكرفصو. وين راه هبيطه هي الزليق، شفنا شدينا التران نطلعو من جهة اخرى باش نمشيو نوريكم واحد المكان اخر جميل جدا. ال off-road والله خوتي الا تنسمع خش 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 خش، والبلاصه عرفتي مع الشمس تنقول دابا غتلوي عليا شي وحده. ان شاء الله ان شاء الله ناخذ شي موطور حتى حنا نديرو لكم ال off-road اخوت. اوه البلاصة ها نتوما زكا زكا يا الاخوان. كاين جوج طرقان نقصدو هادي ولا هادي، كاينه هادي وكاينه هادي. دابا خوت شنو نقصدو، هادي ولا هادي؟ نقصدو هادي في الضوء ياك. اوه على غار اخوت، اوه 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 على غار. تيخلع هذا، انا نقولو ارنب، ما كاين ارنب. واحد الغارة الخوت ونقولوا الارنب، ما كاين ارنب هنا. خوتي هذا راه ماشي خيط ديال الرتيله، هذا راه مصياده. حاشاكم الخوت راه شدتني واحد الخيط ديال الرتيله وثقيل الخوت. والبلاصه هادي اوف عامرة حشرات مع الشمس اخوت والصهد مشكلة. خليكم معنا نزيدو نصور. الخوت، شنو نوريكم في البليصه؟ مكان جميل جدا، غويبه غويبه هذه ديال ال sport. وتا بالنسبة زعما ما كاينش فيها شي مخاوف كبيرة تعرض للسرقه ولا شي لعيبة. هادشي كان في واحد الوقت، mais دابا ما بقاش، الحمد لله على الامن ديالنا. كيدوزو صحاب الخيالة اللي هما القوات المساعدة، كيدوزو من هنايا، يقدروا يلقاوك، يقولك اش دير، فين كتسكن، ياخذوا معاك الاجراءات، اش دير هنا، سير تحرك من هنايا شوية، الدنيا ما تبقاش بوحدك، c'est tout. mais الا كان فهمتيني كان شوية الخطر ولا هادي، بنادم ما يهبطش بالليل، فهمتيني. وهذا ما كان، خليكم معنا الخوت. وحنا جينا واحد البلاصة باينة هنا كيطيبوا فيها الماكلة. انا نوريها لكم، دايرين الحجر، هذه الطابله، خليكم انا نوريها لكم. نتوما بلاصة العافية. والله اخوتي لا الطبيعة اش نقول لكم جميلة جدا. هاد البلاصة عندنا ما نقول لكمش عليها، mais تنحاولوا نكتشفوا لكم شوية. راه ما عمر شي واحد عندنا بين هاد البلاصة هادي بالضبط، هاد الغابة الجميلة. المهم اخوتي سمعت تخرشيش شي واحد دايز، خليكم معنا تنكملوا لكم اخوتي، نبقاو غاديين تنشوفوا فين نخرجوا. هنا كان معمل الياجور، هيا ولا تاتيرا، كانوا هنايا جبال ديال ديك التدقه. ليه كاين واحد الجبل ديال التدقه وكان خارج راه سالاوه صحاب الولجه. حتى شي نارون ديال ال gazon الخوت هنايا، عرفتي كي داير كيرم، اكيد غتكون فيه شي لفعه ولا شي حنش ولا غامر او غادر خلاوها وكارم شي حنش هنايا مدفون يولي عاضنا. نتوكلوا على الله. غا هي ما خصكش تمشي بشوية في هاد الاماكن، خصك تمشي بالزربه ونقص سلك. والله اخوتي يا ما قدرت ندوزها. ها هو ال TGV اخوتي. البلاصة الخوت بغيت نطلع لقيتها عامرة ربيع، بديت انا شكون شي الفا ولا هادي عاد ماشي غندير انا هذيك الساعة، شكون غيصور لكم؟ هانتوما خوتها. وصلنا للقمه، ويه احنا قدنا قد البرج دابا الخوت. ها شي ها هو البرج ولا قدام الخوت، ها شي باش تعرفوا راه حنا في القمه. ها انتم قدنا قد البرج صافي. وما هكذا انا راه بقيت غادي واني راه ما عارفش فين نخرج. اوه والله اخوتي قسما لكم بربي العزة الا غادي وكنسمع خش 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 خش، وكنقرب شي بلاصة كدير شي حاجة سترتش، واش غدير؟ ها انتم حنا راه مازالين غاديين في هاد الغويبه، باقي ما وصلناش للنقطة السوداء. اصلا ما كاينش شي نقطة وقيله سوداء في هاد البلاصة. اوه كاينه واحد اللعيبة، واحد الطلعة غادي تعرقنا، وحنا اصلا نساليو غنمشيو ندوشو. اوه كاميرا اللي بان لكم اخوت شي واحد مورانا. ها انتم شو الانجراف ديال التربة الخوت، شو فين هابطة هاد البلاصة. نبدلوا المكان ديال السير. بان ليا واحد الغار اخوتي نشاركو معاكم بالرجوله. دابا هنا الخوت شنو غيكون؟ نكبرو تقول لك واحد المثال، هبش جبد حنش. حنا ما باغينش نجبدو حنش اخوتي، باغيين نديرو فيديو. المهم لا اخوتي الا بقيت غادي انا ما غنتقاضاش في هاد الغويبه. oh my God، الدنيا جميلة جدا. وحق الرب ما عرفنا جميع نطلعو، تلفنا حصلنا. نطلعو للقمه الخو، القمه. نجريو الخوت. oh my God، حيت كاينه واحد الطلعة ما نقولش لكم الخوت. شوف شو على طلعه، شو القمه. درنا ال tour de l'Afrique. oh my God، والله الا كنت جالس في الدار ما لقيت مين الدار ونقول باش نصور للخوت شي plan. ها هي الطلعة. يلا الدراري شكون اللي كيعقل على الطلعة؟ صحاب مدرسه حمزة بن عبد المطلب، شكون اللي عقل على الطلعة؟ يلا كنت تقاضينا الطلعة. اوه ويا سبحانك يا جليل، وراه هادشي تبدل. ها الخوت، ها الصور ديال المدرسة ديال حمزة بن عبد المطلب. اوه هنا الاخوان هاد البلاصة باش كنا كنقراو في المدرسة ديك الساعة، صحاب نشط العلم، صحاب ال physique وقيلا مع ال sciences. واش انا كاسول حتى لهاد الدرجة زعما؟ المهم كانوا كيهبطونا لهاد البلاصة. هنا كنديروا استكشافات، كنجبدوا واحد النوع ديال الحجار والتربه، وهنا كيقريونا. جيت وقت في هاد البلاصة وانا نتفكر الذكريات. وحق الله خوتي انا ود هاد البلاصة ود هاد المنطقة وما جيتش ليها عرفتي شحال. راه انا خليت المعمل ديال الياجور هنايا، جيت ما لقيتوش، ما بقاش. كان هنا مشى، فين مشى؟ تعوض مولاه، حنا مالنا. ها الولجه خوتي، هادي الولجه الخوت. هذا المعمل ديال الياجور اللي كان شحال هادي راه ما بقاش. اوه شاشتي ما بقاش الشي هذا خوتي. طاح عندنا شي شجرة. اوف يا سلام ال off-road. انا نوريكم البركة. والله خوتي وصلت لهاد البلاصة والله حتى عينيا تغرغروا. تفكرت ايام زمان. وحق الله الخوت تتكون شي بلاصة قريتي فيها ودوزتي فيها واحد اللحظات اللي بزاف ما كتنساش، انت وصحابك انت وعشران. بالخصوص هاد الصور هذا ديال المدرسة كنا كنجيو نلعبو هنا، وكاين واحد الباب مسدود من قديم. من نهار كنعقل على راسي انا بديت في هاد المدرسة هو هذا الباب قديم، انا نصورو لكم تشوفوه اخوت من هنايا. هو اخوتي الباب شيه، وحنا نمشيو ليه. الباب اخوتي ما عمرو تحل. نهار كنعقل على راسي انا قريت هنا ولي سنوات ما عمر هذا الباب تحل، وما عمرو غيتحل واقيلا كاع. ايوا هنا اول فيلم ديالي درتو، فيلم قصير درتو في هاد البلاصة هادي، سميتو رحله الموت. سميتو رحله الموت. اول فيلم ملي كنعني لكم اول فيلم الخوت، هي زعما راني درت شي حاجة جميلة. وبان لي خوتي واحد الطاق ديال l'essence نمشيو نصوروه بالرجوله، طاق ديال سلا نمشيو نصوروه. شوفوه تيبان لي فيه ميساجات الخوت، فيه ميساجات، فيه وقيلا الدراري اللي توفاو في التراس. انا نصورو لكم من هنا الخوت. ها اش درنا؟ طلعنا الصور. هاو طلعنا الصور باش نتفكروا الذكريات. هاد الصور كنا كنطلعوا ليه وتنبقاو غاديين معاه، و normalement هو اللي كان كيدينا. غنوريكم المدرسة، خصني نوريكم المدرسة الخوت. انتم اخوتي هي المدرسة بلاصة الرياضة حمزة بن عبد المطلب. هنا كنا كنقراو، كنساليو كنقزو هاد الصور وكنخرجو من ديك البلاصة، ولا كنعاودو نزهقو المدرسة من ديك الجهة من لورد المدرسة. هذا ما كان خوتي. هادو ما عرفناهم، واحد اللعيبات واش قبوره واش قبور، واش هذا شي والي ولا واش هذا قبر اخوت ولا شنو هو والي ولا شنو؟ ولا كان قبر اخوتي راه خصو يكون قبر ديال القوم عاد. هي شي حاجة الخوت، شي كيفاش الضحك. راه داروا السور هنا في هاد البلاصة اخوتي، هذيك الغابة راه هي خوتي. راه داروا السور هنا في هاد البلاصة وداروا ال grillage. هاد البلاصة كانت محلولة كنعقل على شحال هادي، دابا راه mais كاين فيها grillage اخوتي. ها هو ال grillage و تيسد على الغابة. الغابة الصغيرة. هادشي كاع ما خليتو الخوت انا. خوت كملوا الطريق ديالنا، بقى لينا plan باش كنت طالع فوق الصورة خوتي. واحد العساس تما طلق الكلاب ديالو، طلق عليا الكلاب حتى بديت طفيت الكاميرا وخرجت معاه الالفاظ النبيلة، خرجت معاه الالفاظ النبيلة مزيان. عاد شد كلابو وهبطت فحالي من الصور. ايوا هاجمي موت شرع الخوت، راكم عارفين ما بغينا الصداع، حنا اصلا خارجين نديرو فيديو. ما تطلقش كلابك، شد كلابك عندك. هاي عصبنا، ما عليناش اخوت. احنا دابا قربنا نساليو الرحلة وارسالينا الفليق. ها انتم اخوت، حنا راه خرجنا في مدرسه اخرى علامة. الغابة مورانا، ها هي الغابة. شو الغابة ديال الامازون. ايوا وكنتمنى لكم الخوت واحد ال poste réseau كاين في الغابة، اش مدوزين به الضو ولا الله اعلم. هي مدرسه حمزة خوتي، مدرسه حمزة اللي قراو فيها، الا سمحوا لي، مدرسه علامة احمد بن عبد النبي، مدرسه العلامة اللي قرا فيها الخوت هي هادي. خوتي اللي قرا في مدرسه العلامة احمد بن عبد النبي، راه هي هذيك، راه هي في الصراحة. والله ما تنتفكر الايام حتى هي قريت فيها. مورا مشيت لل collège ديال حمزة بن عبد المطلب. يا سلام، حسيت براسي داير vlog في حومتي. دابا راه حنا في البرية وعاد ندوزو المدينه، عاد نخرجوا للمدينة الحضاره. دابا حنا في البرية الخوت، والشي غا ما لقيت ما يدار. والله بغيت نشارك معكم التخربيقه. كنتمنى ان شاء الله يكون عندي الوقت فين نعطيكم بزاف ديال الفيديوهات وبزاف ديال الرحلات. الافلام اخوتي راه غندير لكم فيلمات، mais مرة مره، ماشي ديما غندير فيلم، mais مرة مرة غندير افلام على حسب الوقت. الخدمة ما مخليش ليا الوقت فين ندير حتى شي activité، ما كنسرق وصافي، راه كنحاول وصافي. نقدر زعما نسمح في حقي باش ندير لكم فيديو. ايوا حنا وصلنا للملعب القرب ديال لحدا مدرسة العلامة. هما الدراري قصارين كرة الخوت. وفين هي كرة؟ الا كتشمشوا ها كتبرونزاو في ال terrain بصحة وراحة. لا vlog خوتي والله تعالى. دابا راه هاد اللعيبة ديال الفيديو ديال الفلوغات جديدة عليا، ماشي شي حاجة اللي موالف كنديرها، mais كنحاول نتعلم. اللهم نتعلم في حومتي ونبدا نتعلم في الطبيعة ديالنا. المهم كنتمنى خوتي هذا الفيديو يعجبكم. ودابا راه عندي واحد المسافة غنرجعها باش نرجع للحومه من الغابه. خرجنا من الغابة ودابا وصلنا الحضارة من الغابة نيت. اوه ها هو السور ديال المدرسة اللي قلت لكم، ديال مدرسه العلامة احمد بن عبان بي، احمد بن عبان بي. ايوا الخوت الدراري اللي كيقراو في المدرسه، شكون اللي كيعقل على الدخيله ديال ال poste ديال المدرسة؟ هنا راه كنا كنجيو وتنعصرو ونبداو نقصيو وتنقزو من السور. ياسين نقزو من السور. هو اسلام جاي، هو اسلام مشى عليه الحال. هو اسلام فين لاعبين؟ جاي خالد ولا لا؟ خالد خدام ياك؟ بصحة وراحة اخي اسلام. هما الدراري قصارين. ها يا اخي بصحة وراحة. يا اخي ها هو البطل. ها الدراري ولاد حومتي و les fans ديالي غاديين يلعبوا كرة هنايا في ال terrain. هادو الفرقة ديال خالد حباشي اللي هو مدرب ديالنا د الحومه، احسن مدرب ملقب كابيلو. خوتي انا غنوريكم مدرسه العلامة ومنها غنقطع الفيديو وغنمشي. هنا كانوا كيتباعوا جابان كولوبان وكارانتيكا. جري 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 تعطلتي، جري يلا جري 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 جري. واحد اخر جاي معطل تا هو، هاو جاي معطل، هاو.